يابا انت موظف بدائرة حكومية وذني كلهم بنات وشابات ومتبرجات وكذا، ليش تتشاقى وياهم؟ انت متدين. كان شلون اخليهن ياخذ النظرة مو زينة على الدين؟ كان شنو يعني انا اخليهن يقولن المتدين معقد؟ يابا انت ليش تسمع اغاني؟ اسمع اغاني يابا الناس تقتل، احنا شو مسوين؟ كانت تريد تقتل، روح اقتل يا ليش تاخذ رشوة؟ يابا هسه احنا اذا احنا ما ناخذ هاي الرشوة فوقنا ياخذها، فليش ما احنا ناخذها؟ شوف هذا واقع لو مو واقع؟ هاي اخلاقية الهزيمة، هاي تبريرات شيطانية، حتى من يريدون ياخذون غيبه اخوهم المؤمن الصالح المتدين، بس الفرق باختصار لان هو ينتمي في جهة معينة وهم ينتمون في جهة معينة، يقول الله يغفر له، الله يوفقه، هو خوش ولد، خوش انسان، بس الورا البس شنو؟ خلاص.